لك اخي، ما وما عندك. تقدروش تتضامنوا مع هاد الناس اللي ماتوا. ما وما تقدروش يتضامنوش. تتضامنوا حتى مع العائلات ديال هاد الناس اللي ماتوا. الجزائري ولا اناني، حب النفس. كي قتلوا والاخرين قال لك اناني عايش، هو يحوس على ذاته. هذا هو المسلم تاعهم، هذا هو الجزائري العنطري الحر. وانا جزائري، ما حلوش في اللي يموت وما حلوش. هو يشوف، يركع اللي يجلد فيه، يركع اللي ينهب فيه، يركع اللي يرجعوا. والله يا خوتي حتى في الخارج اللي هربوا، الجزائريين هربوا يعيشوا اوروبا. اوروبا دوك عفتنا، تقياتنا، la France، l'Italie، l'Espagne، البرتغال، ils sont les Anglais راهم كاع ils veulent pas de nous، parce que قال لك روح نقي، عندك بلادك تقرا وعندك الفلوس، روح حرر نفسك في بلادك. هذا هو. عايش في الخارج، يتمتع بالحرية والديمقراطيه، وبالك يدي les aides تاع la CAF ويدي في ال chômage وعنده la carte vitale، وقال لك بلي انا ما حليش في واحد اخر، انا وانا وانا. وراهم هذوك دراهم، دراهم الشعب. قال لك عميروش حررتك وبن مهيدي وغيرهم والحواس، وروح قال لك حررتك باش تكون حر في بلادك وخيرات بلادك وتكون راسك مرفوع. احنا راسنا رانا ندو الكف لداخل، هذا هو. OK، سي رشيد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. والله انا تمنيت لكم يحكموكم العلاويين هذو حتى تموتوا، يحكمكم. صافي، شكرا. وحنا كرهنا، غاتمنى غير زيد تمنى واخويا، الله ما كرهنا نبقاو حاكمين تنموتوا. حنا راه مازال غيجي عندنا محمد السابع ومحمد التاسع ومحمد 13 ومحمد 17 والحسن الخامس والحسن السابع والحسن التاسع، وانتم غيبقى عندكم تبون وشنقريحه وتبون وشنقريحه وتبون وشنقريحه وتبون وشنقريحه. ما انتم غتزيدوا لقدام، ما غتبقاو اللور، غتبقاو تب خويا يونس، خويا. اخويا. يونس، نجاوبوا ولا تسمح لي نجاوبوا؟ تفضل تفضل. يا خويا الجزائري اللي طلعت وتقول علويين، البلاد اللي راك تدور فيها وتسيح فيها رغم قابل ديكتاتورية والعنطرية. أنا كجزائري، أعوذ بالله من كلمة أنا، قبايلي حر، نطلب منك إذا حبيت شوية تتثقف، روح قرا ما قدمه لك العلويين باش تتحرر. اب الحسن الثاني الله يرحمه، الملك والحسن الثاني، وحتى لليوم وليدهم اللي هو محمد السادس، هو يقدم لك اليد الممدوده، ماشي يسحقك، parce que او في على دراية ما ياتيك غدا. انت وكان تعرف الرجال اللي كانوا يجابوا لك الحرية ويسمعك اليوم، ينوض فرحات عباس ولا عميروش ولا بن مهيدي، يسمعك تهضر على العلويين هكذا، يدفل على وجهك، parce que هادو قول او كاين حتى بوخروبه تاعكم، نبعث لك الفيديو، يقول لهم حنا ناكرين الجميل. المغرب هو اللي عاوننا، وهو لولا المغرب، هذا بوخروبه اللي تتفاخروا به، اللي هو خاين ودار على الحكومة الانتقاليه. وروح تعرف، ils ont risqué leur trône، العرش ديالهم ريسكاوه ملوك المغرب ضد فرنسا. نهار قالت لهم فرنسا نعطيكم الاراضي كاع اللي تحبوها، قال له non non. قالوا الملك المغرب نهار تتحرر خاوتي الجزائريين، انا وبيني وبينهم احنا خاوة نتفاهموا، ولو انه هو خدعتم. اكبر غلط درناه اخويا، هذا هو اكبر غلط. هذه هي الغلطه. وفي 75 اللي سيلوا دماهم ولادهم ونساهم، خرجتوهم في نهار العيد. هذا هي الحقائق يا حبيبي. ما تسمعش واش يقولوا لك الحكام تاعك اللي عندهم مصالح شخصية ومصالح parce que داو طريحه، ما تسمعهمش، روح حوس على الحقيقه. العلويين يا ريت السلام تكون عليكم. حماية العلويين. السلام عليكم.